السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفرنسية المستوى أولى إعدادي باركور فرنسي. إذا إن شاء الله غادي نكمل فين وصلنا. كانت هضرة اليوم ما لحقتش الدروس، كنت مشغول بزاف ديال الحوايج وخرجت شريت شي حاجة للمشى ومستلزمات القطاط، وكنت مشغول بشي حوايج لهذا كنعتذر. اوكي، نبداو فين وصلنا في اخر مرة كنا وصلنا للصفحة 93 94. نديرو القاعدة ديجا قرينا نعاودوها. هنا قال لكم expression pour proposer، تعابير الاقتراح، expression pour justifier la proposition، تعابير من أجل تأكيد الاقتراح أو من أجل تعليل الجواب. هنا كاين faire une proposition et la justifier، تنقولو je propose، je suggère، que diriez-vous، que dis-tu، يعني شنو كتقول في هادشي، شنو كتقولو في هادشي، كنقترح. جو بروبوز هي كنقترح. هادو كاملين تعابير كنستعملهم باش نقترح. مثلا نقدر نقول لك اليوم انا راه ما خدامش، ما عنديش السوايع، شنو بان لك نمشيو للبيكنيك، نديرو شي بيكنيك، ولا شنو بان لك نمشيو لشي غابه ولا حديقه الحيوان، ولا نسافروا للرباط ولا لمراكش. داكوغ، دونك هادو التعابير باش كنقترحوا بهم على شي واحد، يعني نديرو شي حاجه. اوكي، وهنا التعليل ديالهم باسكو كتعني لحقاش. مثلا نقول لك انا راه مريض، او نقول لك انا مريض ما صرفش الدواء، تقول لي علاش. فهمتيني؟ ماشي هي علاش، ولكن بحال نقولوا حنا بالعربيه لحقيتاش ولا لحقاش. داكوغ، ما شنو واش عارف نوصل لكم الفكره ولا لا. المهم هنا جو مونطرين، جو ريديج لي زينونسي كي كوريسبوند او سيتياسيون سيفونت. من هاد العناصر هادو غادي نخرجوا حنا واحد الوضعيات. Nous décidons, mes amis et moi، قررنا أنا وأصدقاء ديالي de faire une excursion، باش نديرو واحد الرحلة. Je leur propose un lieu magnifique، اقترحت عليهم واحد المكان اللي هو جميل. puis je justifie cette proposition، من بعد نعلل هاد الاقتراحات. Mon ami veut acheter une bicyclette، الصديق ديالي بغا يشري واحد البيكالا. Je lui propose d'aller chez un vendeur connu en ville، اقترحت ليه باش نمشي عند واحد البائع اللي معروف في المدينة. puis je justifie cette proposition، من بعد نعلل الجواب ديالي. داكوغ، دونك هنا هاد التعابير منين نجيبو منين؟ ديما كنمشيو للقاعده. هاد الجمل اللي هنا غادي نحطهم هنا وصافي، مرينا ما ندوز. تما غادي نعطيو واحد بروبوزيسيون، واحد الاقتراح. اوكي، شوف المشا قطعت لي ورقه، شوف كنعاني بشي مشكل. هنا غادي نقولو que diriez-vous de faire une excursion à Rabat le dimanche prochain, parce qu'il y avait là-bas une zone magnifique. هنا que diriez-vous، ماذا تقولون؟ que diriez-vous ها هي. تقول لي مين جبتيها؟ جبتها من القاعدة، كلشي من القواعد. داكوغ، نقرب الكاميرا الزوم. نيكا 1.5. كو ديغيفو، اشنو كتقول؟ اختاريت انا هادي، تقدر تقول كو دي تو الى اخره. داكوغ، كو ديغيفو دو فير اون اكسكورسيون ا غابا لو ديمونش بروش، شنو بالك نديرو واحد الرحله للغابه الاحد اللي جاي. باسكو لي افي لحقيتاش، هنا درنا الجواب ديال التعليل، يعني تعليل الجواب. باسكو لحقيتاش ولا لحقاش. الي افي لابا اون زو، لحقيتاش كاين تماك واحد حديقه الحيوانات زوينه، اون زو مانيفيك. نمشيو للسؤال الثاني. يعني انا اختاريت انه جو تو بروبوز، تنقترح عليك دالي شي ان فوندور، تمشي عند واحد البائع بو اشوتي اون نوفيل بيسيكليت، باسكو فون اون بون كات، لاختش كيبيع بجوده جيده. جو تو بروبوز، تقدر نتا كاع تبدل هاديك جو تو بروبوز ودير جو تو سوجير، ولا كو دو تو دالي شي ان فوندور بوغ ان، كتبدل كدير الاكسبرسيون ديال بروبوزي، التعابير ديال الاقتراح، وكتدخل وسط الجمله. مثلا دالي شي ان فوندور بوغ اشوتي اون بيسيكليت. داكوغ، هادشي درت انا، ماشي شي حاجه، درت ساهل بزاف. Je propose d'aller chez un vendeur pour acheter une nouvelle bicyclette parce qu'ils vont une bonne qualité. دابا ندوزو سؤال اخر. Je complète le tableau ci-dessous à partir du mini dialogue suivant. كملوا الطابلو هذا من خلال ميني ديالوج، ميني شي حاجه صغيره، يعني من خلال هذا الحوار الصغير.
اللي هو راه كيبان لكم. لو فو هو العجل. لو فو كي ايتي ني لو موا ديرني اللي زاد في داك الشهر اللي فات نو فو بلي مواج مبغاش ياكل. موا انا جو سوجير كنقترح كون لومين شي ان فيترينير. انا كنقترح باش نديو عند واحد طبيب بيطري، طبيب ديال الحيوانات. اوكي. هنا كي بارل من يتكلم اكي مع مين مع من او يعني فين كون امتى دوك وعلاش اكسبرسيون يوتيليزي بور بروبوزي التعبير المستعمل من اجل الاقتراح. دونك هادو ساهلين شرحتهم لكم. هنا بالنسبه لهاد الديالوغ هذا انت حر، تقدر دير مثلا اب كيتكلم مع ولدو، او ام مع بنتها، او اخت مع اخ، او بنت مع اخوها، او صديق مع صديقه، او زوج مع مراتو. بزاف كيف قلت لكم راه كاينين اسئله تكون فيهم دي ريبونس ملتي شوا، يعني تعدد الاختيارات كلهم تكونوا صحاح. حتى في الديالوغ محددينش شكون اللي يهضر في البدايه، ولا عطاو ديالوغ عادي. دونك انا اختاريت من عندي يلا خلتنا نمشي بلا ورقه، قطعتنا الورقه دابا. كي بارل من يتكلم ان بير اب اكي ا سون فيس مع من مع ابنه او على فيرم دون لا فيرم، مثلا في الفيرما ولا داخل الفيرما. كون امتى لو موا ديرني داك الشهر. دو كوا ان فو نو فو بلي مونجي، علاش على واحد العجل ما بغاش ياكل. ان فو نو فو بلي مونجي اكسبرسيون جو سوجير، تما قال لي جو سوجير. ها هي فين كاينه، شتوها جو سوجير من القاعده. داكوغ سالينا هذا. دابا ندوزو لجو غيان فيستي. جو سولين parmi les propositions suivantes. أسطر جو سولين parmi من خلال الاقتراحات التالية. Parmi les propositions suivantes, celle que je peux dire à mon professeur التي يمكنني أن أقولها لأستاذي. كما كتعرفوا مثلا بالنسبة حتى في العربية، مثلا بغيت نهضر مع شي واحد اللي قدي اصغر مني نقول لي من فضلك، ولكن الا بغيت نهضر مع شي واحد كبير نقول لي من فضلكم، واخا واحد، يعني عطيتو ديك القيمه والتقدير، فهمتوني. وبحال هكا في الفرنسيه، كاين واحد الحاجه سميتها tu، وكاين واحد الحاجه سميتها vous. انا نعطيكم مثال باش تفهموا. بحال في الفرنسيه عندنا tu و vous. غتقولي علاش كيتستعملوا tu و vous؟ هادو اولا ضمائر دي برونو بيرسونيل. tu كتقولها لشي واحد اللي قدك ولا صغر منك، و vous شي واحد اللي كبر منك ولا بزاف الناس. مثلا نقول tu ramasses tes affaires، انت ستجمع ادواتك. يعني هنا فاش قلنا tu في الجمله عرفنا بانك انت كتهضر مع شي واحد اللي صغر منك ولا قدك في العمر. اما فاش تقول مثلا في الجمله vous ramassez vos affaires، انتم تجمعون ادواتكم، كنعرفوا بان هنا كتكلم انت مع بزاف ديال الناس لما شي واحد اللي كبير منك. داكوغ تفهمنا. هادي عقلوا عليها. نقول لكم علاش عطيتكم هادي. نمشيو لهنا. دونك هنا تنقولوا je vous propose à tous les deux d'aller rendre visite à votre oncle. كنقترح لكم نتوما بجوج تمشيو تزوروا عمامكم ولا عمكم. si vous permettez إلا سمحتي je propose qu'on aille visiter le واد voisin. إلا سمحتي كنقترح نمشيو نزوروا الواد المجاور. جو تو سوجير كنقترح لك كون غيست إيسي، نبقاو هنا. كيف كتلاحظوا هنا راه درت كاينه تو وكاينه فو وكاينه فو. هادشي قلت لكم فو كتكون لشي واحد اللي كبير منك ولا بزاف ديال الناس. دونك هنا قال لكم هاد الدري هذا، هاد التلميذ ولا التلميذه ولا انت ما بغيتش تهضر مع الاستاذ ديالك، اش من تعبير غادي تختار في هادو؟ واش تقولي جو فوس propose à tous les deux d'aller rendre visite à votre oncle. اوكي. ولا تقول ليه
سي فو بيرميتي سمعتي جو بروبوز كون ناي فيزيتي الواد فوازان. دونك غتكون هادي هي صراحه بجوجهم. انا فاش كنت كندير الجواب درتهم بجوج، يعني هادي فو الكبار شي واحد كبر منك، ولكن هنا هاديك اوفر اونكل تجي ناقصه تقولها له السد ديالك، فهمتوني؟ يعني تجي ناقصه تقول لي كنقترح عليك انك تمشي تزور عمك، يقول لك ما مركتيش ما حشمتيش تعالي قبك انت دابا جيت طلع عليا، فهمتوني؟ دونك غتكون الجمله الثانيه اللي هي سي فو بيرميتي الى مشكل هادي عاوتاني اش بغيتي بالك لعبت لدابا. سير خلينا نقراو. سي فو بيرميتي جو بروبوز كون ناي فيزيت، قال لي الا سمحتي كنقترح عليك نزورو الواد المجاور. داكوغ اشنو حيدي راه زيدي تناسي ولا حيدي دفعتو فني كيش هادي والله نيني ناسي. اوكي دونك غتكون الجمله الثانيه. انا في الاول درت هنا ماشي هادي هادي، انا في الاول درت هنا ا او بي، ولكن معاود دابا قريتها مزيان لقيت ان ا فيها اونكل، ما يمكنش نقولوا الساد اقترح عليك تمشي تزور عمك، لهذا غادي نحيدو وحده وتبقى وحده. داكوغ دونك هنا اللي غادي نحيدو هي ا باش تبقى بي، دونك بي هي زكاي زكاي حيد على الورقه غادي نضربك، حيد على الورقه كندير الدرس ريحي ولا نخرجك نقراو. داكوغ دونك هي خطا هنا غنضربو عليها، دونك بي اللي هذا تكون صحيحه. داكوغ نكملو هتريحي ولا غادي نخرجك حتى فاتو. هنا جو سيت او موان دو بيانفي دو لا ليكتور، نذكر على الاقل جوج الحوايج من فوائد القراءه لي بيانفي دو لا ليكتور. وكاين فوائد القراءه بزاف، الا دخلتي على جوجل ودرتي لي بيانفي دو لا ليكتور فوائد القراءه تلقى بزاف عندكم في جوجل، شدهم بالعربي وترجمهم بالفرنسي. يعني ديجا كتبت لكم شي حوايج، ما كتبتش لكم كلشي، كتبت لكم غير شي حوايج. كاينه دو بيانفي دو لا ليكتور فوائد القراءه، كاينه ديميني لو ستريس تقليل التوتر، الناس اللي تيقراو بزاف كتوبه وقصص تنقص لهم التوتر، تقليل التوتر ديميني لو ستريس. كاين اميليور لي كونيسونس تطوير المعرفه، كتطور راسك كتعمر راسك بالفوكابولير بكلمات مشروحه. كاين هنا تطوير الذاكره اميليور لا ميموار. اوكي مشيو للصفحه 94. وهاد الصفحه 94 هي صفحه مهمه بزاف، نقول لكم علاش. صفحه 94 قال لكم هنا écrit produire le canevas du projet de la classe، نكتبو ولا ننتجو واحد الخطاطة ديال القسم. نجو لي جو كومبرون انونسي دي بروجي الموضوع برودوير ان ريسي كور سامبل، نكتبو واحد الحكي قصير وبسيط دون سورتي لي واحد الخرجة ودون اكسكورسيون واحد رحلة ودون فواياج واحد السفر ودون افونتور واحد المغامرة اكسيتيرا الى اخره. هي انتيغري لا ديسكريبسيون ندخل فيها الوصف ديال لا بيرسون الشخص، ليو المكان، لانيمال الحيوان، الوبجي هو الشيء. داكوغ دونك هنا واش كي دابا باغا تلعب شوف دابا باغا تلعب، شوف شو دات الستيلو، شوف روناتو ستيلو تعدات عليه مسكين اياتو غادي نخرجك كنعتذر. شدت ستيلو بدات كتلعب به ديجا ودرات ليا واحد ودرت ودر ليا عاوتاني هاد ستيلو. مشكله مع هاد المشات والله مشكله. كيجي الوقت اللعب حتى نكون انا جالس مواجه الكتوبه وبقيت كنكون انا جالس ولا ناعس ما كتسوقش، كتبقى تجري في الدار كشي عاود، ولقيت نكون انا جالس باغي ندير الدرس مكونسونطر مركز عاد كتجي تحنقز وتنقز وطلع لك فوق راسك بجريش عليها كلا تصبحيش ماشي كتجري فاتني هادي نوض ليها. اوكي نكمل دابا نوريكم كيفاش نكتبوا واحد السرد او واحد الحكي ديال واحد القصه. اول حاجه عطينا هنا المعلومات، قال لك جو برون كونيسونس دو تيب
de texte à produire. Je fais des propositions concernant ندير واحد الاقتراحات من هادو هما اصلا مساعدينكم. كاين ناغاسيون، كاين جوج اجزاء غادي نهضروا عليهم، كاين السرد وكاين الوصف. كاين لا ناغاسيون هو السرد ولا الحكي، وكاين الوصف. لا ناغاسيون في اليمون دي سوجي، عناصر البروجي. كاين لو سوجي دو ريسين، اختاروا اول الموضوع اللي غادي نهضروا عليه. ثانيا بروبوزيسيون، اقتراحات، واش اون سورتي، اون اكسكورسيون، ان فواياج، اون افونتير، على حسب. اوكي انا درت اون افونتير، مغامره. بروبوزيسيون شوازي هنا ماشي مشكل. هادو اللي كنختارهم هما اللي كنديرهم هنا. من بعد في ناغاسيون كندير واحد ان بيتي ريزومي دو ليستوار، تلخيص صغير على الحكايه شنو كاين فيها. وهذا هو اللي شد ليا شويه الوقت، لان عندك لونغ غرامير كونجيغيزون تكست دغيا كنخرج. بالنسبه للبحث كيشد لي وقت، كندخل لجوجل، كندخل للانترنت، وكنحاول نجبد انا معلومات وافكار، وكنحيد شي حاجه وكندير حاجه مراسي باش كنقاد لكم شي حاجه ديالي انا. داكوغ. دونك هنا كتختار شي وحده كتكتب هنا دابا ديسكريبسيون. كان لا بيرسون ديكريغ، الشخص اللي غادي توصفو، واش ان امبلويي، ان كيشوتي، ان بيزون، يعني فلاح ولا موظف اللي خدام في الكيشي. وكاين لو ليو ديكريغ لو ليو، المكان، واش الدار ولا الخيمه ولا الامو ولا الغرفه ولا الدوار. الام واحد البلده صغيره، يعني قريه صغيره. وكاين لانيمال، الحيوان، واش ان شوفال، ان بانسون، ان لو، ان كيغي، يعني الحصان ولا بانسون، واحد النوع ديال الحيوان، الديب ولا السنجاب. وكاين لوبجي، شي لا تكتب هو ان سوفلي، ان بوست راديو، ان كوفرين، واحد الصندوق، واحد البلاصه ديال القهوه ومكان الراديو السوفلي. دونك هنا كاين، انا ماشي بالضروري تفهم كلشي، ولكن انت خصك تختار حاجه وحده غادي تهضر عليها. حاول تختار اسهل حاجه، لان الا اختارتي اسهل حاجه تقدر تكتب، اما الا اختارتي شي حاجه صعيبه تقدر ما تكتب. فهمتوني؟ ويكون داكشي متناسق. ونوريكم كيفاش صيبت انا الكونت. المهم خديت انا كل حاجه منها حاجه. هما صفحه 94. ناغاسيون الجزء الاول، درت لو سوجي دو ريسي ان بيزون سوفين برانسيس. هضرت على واحد الفلاح اللي نقد واحد الاميره. ومن بعد شنو كاين هنا؟ كاين ان بوتي ريزومي، واحد التلخيص صغير على القصه. التلخيص الصغير هو ان بيزون ا سوفي اون برانسيس اي ال ايبوز افيك ال. داكوغ. هادو هما الافكار الاولانيين اللي كتبتهم من راسي، لان الموضوع درتو واحد فلاح نقل واحد الاميره، ومن بعد نقل واحد الاميره تزوج بها. هذا هو التلخيص الصغير. من بعد اختاريت ديسكريبسيون، اختاريت كل حاجه من حاجه. لا بيرسون، الشخص، اختاريت ليسال هو بيزون. كاين لو ليو، اختاريت الشاطو والقصر والفوغي، هادو اللي غادي نهضر عليهم. كاين لانيمال، الشيان، الكلب. ولوبجي شي، اختاريت اون فواتور، السياره. داكوغ. هاد السياره راه حتى الاخر دخلتها لان باش نكمل العناصر ديال الحكايه، ولكن هذا راه غير سي ماشي كونت. دونك كونت هو كنكتبو فيه اريتيتي اون فوا، كان يا مكان. هذا غير سي مكنكتبوش، كنكتبو عادي، كنهضرو عادي. داكوغ. هادو هما الحوايج اللي اختاريت انا. هاد الشيء ما كتكتبوش عندكم في الدفتر ديال القسم، كتكتبوه في الوسط. فاش كيعطيكم انشاء بحال هكا كتكتبوا هادشي في الوسط، في الافكار في الوسط، باش كتنظموا تشوفوا علاش غادي تهضروا، شنو غادي تقولوا الى اخره. داكوغ. ندورو ماشي نشوف. اذا السلام عليكم، غادي نكملو. كنعتذر تقطيع الفيديو. نكملو. هنا بديت كنعاود على هادوك المعلومات اللي كتبت لهم قبل. متان il y avait un paysan très courageux nommé كريمو. واحد الصباح كان واحد الفلاح اللي شجاع بزاف كان سميتو كريمو، كي مي سكريتمون لا برانسيس ليزا، اللي كان كيحب في السر الاميره ليزا. Elle avait un grand chien، كان واحد الكلب كبير. Elle devait continuer à travailler dans les champs pour aider son père، كان ديما كيكمل انه يخدم في الحقول باش يعاون الاب ديالو. Tantôt il rêvait de la vie de marin، أحيانا يحلم أن يكون بحارا. Tantôt il rêvait d'être un prince pour épouser sa belle femme، أحيانا يحلم أن يكون أميرا ليتزوج بحبيبته الجديدة، يعني ديك الأميرة ليزا. Et parfois d'être un grand guerrier pour sauver cette prince، وأحيانا يحلم أن يكون محاربا قويا ليدافع وينقذ هذه الأميرة.
Ce dernier était courageux. هذا الأخير كان شجاع اللي هو البيزون. mais ولكن elle était toujours silencieuse très pensive. ولكن دائما صامت ويفكر كثيرا. pensif جاية من الفيرب penser. penser هي يفكر. يعني pensif l'adjectif يفكر كثيرا. après 3 jours وبعد 3 أيام elle se promena avec son chien en trouvant des voleurs combattirent la petite princesse. بعد 3 أيام كان يتجول هو وكلبه فوجد اللصوص يحاربون الأميرة الصغيرة. كيت توجور التي كانت دائمة كيت توجور سيلانسيوز التي كانت دائما صامتة. كالم هادئة إبروز خائفة. alors ثم il a décidé de tuer ces voleurs. قرر أن يقتل كل هؤلاء اللصوص avec l'aide de son chien énorme بمساعدة كلبه الضخم. ce chien possédait des griffes. كلبه يمتلك أظافر أو مخالب. على tombée de la nuit عند سقوط الليل il retournait رجعه إلى القصر. alors le prince était content du retour de sa fille. كان الأمير فرحا ومسرورا بعودة ابنته. elle les accueillit bien dans son palais. استقبلهم جيدا في قصره. ce palais est grand. هذا القصر كان كبيرا. se compose de 7 étages. يتكون من 7 طبقات. chaque étage contient une grande chambre. وكل طبقة تتكون من غرفة كبيرة. le prince a aidé ce pauvre paysan. الأمير ساعد هذا الفلاح المسكين a acheté une grande voiture لشراء السيارة. le paysan a épousé sa fille. الفلاح تزوج بابنته وعاشوا حياة سعيدة. et ont vécu heureux. واحد الحاجة نسيت ما قلتهاش لكم فاش صيبت هذا النص هذا الكونت هذا. المهم صيبتو بتعبير بسيط واخا راه كيبان لكم هذا راه طويل راه ماشي طويل راه كوغيس. يعني باش دير في دوك المراحل ضروري خصك دير فيه واحد الورقه على الاقل. وتقدروا اي واحد فيكم يقدروا يصيب هذا وكاع احسن منه ولا بحالو. فهمتني؟ تبعتي من العناصر اللي قلت لك الافكار دخل الجمل دخل الروابط انت صايبتي النص. داكو اهم حاجه هو انك تحترم هادو. واخا تخربقوا ماشي مشكل ولكن تحترم هادو. توصف الشخص المكان الحيوان الشيء الموضوع تلخيص صغير. تختار وحده من هادو وهادو. داكوغ هادشي اللي كاين. واحد حاجه راه زدتها في الاخر هي شنو هي هادو. علاش نرجع نقراو قواعد باش نطبقوهم. لا ستركتور دان غيس تركيبه الحكي. دخلت ديبي دو غيس فاش بديت المرحله التمهيديه دخلت فيها تواريخ شي تاريخ من هادو. امتا اون 2007 درت انا امتا. تقدر نتا دير اون 2007 اميدي باغ اون بيل جورني دو برانتون بيوم جميل في ربيع. événement الاحداث une demi-heure من بعد demi-heure quelques instants après 3 jours. درت انا après 3 jours. والنهايه درت على طومبي دو لا نوي. هادو هادي في الاولى الا طبقتي هادو درتي هادو يعني الفقره الاولى بديتي بهادي والثاني شي وحده في هادو والثالثه شي وحده في هادو وجيتي لهنا واختاريتي الشخص المكان الحيوان الشيء وكل حاجه عطيتها شويه الوصف وصف ياك حيت الاوصاف نجيبو مع الصفحه كاينه هنا كاين عندكم في الاول العام. هاد الكلمات هادو تجيبوهم من هاد الصفحه هادي. راه كلشي عندكم في الكتابه اللي ما باش يقرا تجيبوهم من هاد الصفحه هادي. هاي شوف انا فين رجعت شفتوها صفحه 17 باركور. من هنا كتاخذوا الكلمات اللي قلت لكم هما هادوك غير انا شويه في الاول الحكي. داكوغ دونك الا طبقتوا هاد المراحل اللي قلت لكم راه غادي تكتبوا احسن غيسيدات في التاريخ. داكوغ هذا مكان باقي ما ساليتش غادي نكمل التمارين. جيت لنا قال لك جو بارتيسيب ا كومبليتي لو كانفا. نشارك من خلال نعمر هاد الطابلوات. كاين لو ريسي لا ديسكريبسيون. لو ريسي هو الحكي ولا السرد. كاين البيرسوناج الشخصيات شكون هما اللي غادي نهضروا عليهم. كاين ليو دو ليستوار مكان الحكايه وزمن الحكايه وتلخيص الاحداث. بيرسوناج هضرنا على دخلنا البيزون البرانس برانسيس اي لي فولور. داكوغ اي لي فولور. وكاين ليو دو ليستوار درت فوغي. وكاين ممكن نقول تا لو شاطو القصر هو الفوغي هي فاش بديت يعني كانوا كيدوروا في الغابه الى اخره. داكوغ وكاين هنا طون دو ليستوار عامه راه جبتها من القاعده. وهنا الغيزمي درت لو بيزون فو رياليزي ان ريف. اولا
يعني الفلاح بغى كان عنده واحد الحلم بغى يحققو. بي الجملة الثانية il veut épouser la princesse، بغا يتزوج بالأميرة. والجملة الثالثة elle a sauvé la princesse du voleur، أنقذ الأميرة ديال من العصابة. ورابعا il vit dans le château، وعاش مع مراته في داك القصر. داكوغ، هادو تلخيص ديال الأحداث. على حسب نتوما شنو غادي تكتبوا، شي حاجة واحدة أخرى من غيرها تقدروا تنوعونا، تاخدو داكشي على حسب الأفكار ديالكم. اوكي، نمشيو هنا للطابلو لي ديسكريبسيون من الأوصاف. واحد الحاجة شنقولها لكم، راه البيرسوناج وليو و طون او ماتو. داكشي اللي درت انا تماك، يعني الا درتو بحالي كتبوه، درتو قصه واحده اخرى بدلو شويه الشخصيات، بدلو المكان، عطا الله الافكار وعطا الله. فهمتوني؟ دابا هنا كاين واحد جوج ثلاثة أربعة، ركزوا معايا. هذا السطر الأول الثاني الثالث الرابع، هادو درتهم بالخضر باش نتفاهم، حيت راه كاين بنادم اللي يتفرج ويقول لك انا راه ما فهمتوش، ما فهمتش، ما كتبعش، ما كتصنتش. ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، ها الرابعه. صافي، يعني فاش نقرا واحد تعرفوا هذا السطر هذا جوج ثلاثة أربعة، هادو بالخضر، غاديرهم بالخضر هما هادو قبل من اللون الكحل. داكوغ، دابا انا غادي نشرح لكم لا بيرسون هاديك الوصف اللي غادي نوصفو دو كي ساجيتي، على من كيهضر، يعني شكون هذاك الشخص اللي غادي نوصفو حنا، ديرو هنا ولا على حسب الحكايه ديالكم. او سوتي الباسي، هادشي فين وقع، انا درت في الغابه. كون سوتي الباسي متى وقع هادشي، اما تا درت واحد الصباح، يعني عندكم داكشي اللي ديرو هنا ولا غادي يكون هنا ولا يكون هنا. ها هو ليو ديكري المكان لا توصفو. او سوتي الباسي فين وقع، انا درت لا فوغي في امتى، متى، واحد الصباح، لا فوغي. دونك هادو ما كيتغيروش. داكوغ، على حسب الفهم ديالي انا، يقدر الاستاذ يعطيكم شي فهم لشي حاجه اخرى الله اعلم، المهم على حسب الفهم ديالي انا. هادو ملي كيتغيروا، هادو ملي غيرت انا. غادي نبداو هنا. كاين واحد دو كي ساجيستيل، على من كيهضر انا لو بيزون. او سولا سوتيل باسي، اين حصل هذا، لا فوغي. كون سوتيل باسي، اما التاه. الثانيه سطر الثاني دو كي ساجيتيل فوغي، علاش كيهضر هنا ليو المكان فوغي. او سولا سيتيل باسي، فوغي فين وقع هادشي، في الغابه. كون سولا سيتيل باسي، متى وقع هادشي، اما التاه. سطر الثالث دو كي ساجيتيل، اللي كيهضر على لانيمال اللي هو لو شيان، درت انا لو شيان هو الكلب. او سولا سيتيل باسي فوغي. كون سولا سيتيل باسي، اما التاه. رابعا دو كي ساجيتيل، درت انا لوبجي هي فواتور، حيت اصلا ما درتش لا فواتور في الاول، درتها حتى الاخر باش نكمل القواعد ديال الحكي، كيفاش طولت شويه. دو كي ساجيتيل لا فواتور. او سولا سيتيل باسي لا فوغي. كون سولا سيتيل باسي اما التاه. اللي مبانش لي هادشي يقدر يطلع عندي الواتساب، راه راه باين، خصكم تقادوا الجوده ديال اليوتيوب. وهذا ما كنلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. وكنعتذر بزاف للتاخر، كان عندي بزاف شي حوايج ما ندير لهذا، كنعتذر.